السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة صحي وبسيط. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة جد فعالة في علاج الكحة، وصفة معجزة بمعنى الكلمة ودواء فعال للكحة والسعال. جيت نشارك معكم واحد التجربة ديال واحد الفرد من الافراد الاسرة ديالي اللي ما خلا ما جرب من ادوية وسيروات والو ما قدروش فيه، حتى جرب هاد الوصفة ديال الشريحة بالثومة المرقدة في زيت الزيتون، والحمد لله هذه اكثر من عامين تهنى من الكحة. كان غير كيبدا يكح حتى ياخذ واحد الحبه ديال الشريحه على الريق ولا قبل ما ينعس، والحمد لله ما بقاش تيكح. الشريحه مفيده جدا. نحاولوا نشريوها في الوقيته فاش كتكون رخيصه ونحتفظوا بها. الفوائد الكثيره ديالها على الجسم ديالنا. لهاد الوصفه هنايا غادي نحتاجوا شويه ديال الشريحه والثومه الحمراء، الثومه البلديه الحمراء. هاد الثومه الحمراء هكا كما كتشوفوا. هنا بالنسبه للثومه، بالنسبه للشريحه غادي نحاولوا ناخذوا شي توب يكون نقي ونمسحوها مزيان، ما نغسلوهاش باش ما يبقاش فيها الماء. نحاولوا غير نمسحوها ونحيدوا لها هذا الطربيش هذا اللي كيكون فيها، ونعمروها بالثومه. هنا غادي نحاول نقشر معكم هاد جوج حبات اللي خليت بالقشور ديالهم، وغادي نبدا نعمر الشريحه بالثومه. هنا غادي نحاول نوسع عليها شويه هاد الثقبه هادي باش تلقى الثومه فين تدخل. نتوما كي كتشوفوا ندخل الثومه ونحاول نعاود نجمعها باش ما تحلش، حيت نكونوا كنفوروا فيها، حيت غادي نديروها في الكسكاس تفور. هنا الا كانت الثومه كبيره شويه نحاولوا نقسموها على جوج باش ما تجيناش الثومه غالبه على الشريحه. صافي، ونستمروا على نفس الطريقه. نحاولوا نوسعوا هذيك الثقبه فاش غتدخل الثومه، ونعمروها نعمروا الشريحه بالثومه، ونرجعوا نسدوها باش ما تحليناش حيت تكون كتفور. صافي، غادي نستمر على نفس النتيجه تنكمل الكميه اللي عندي. هنا كما كتشوفوا كملت الكميه اللي عندي، ماشي كلها الثومه ما بقات لياش. حاولت نعمر غير هذا سميتو هاد الكميه هذه. دابا في هذا سميتو في هاد المرحله اللي ما بغاش يفورها، يعني اللي ما بغاش يديرها كاع على يطيبها، يحاول يديرها في القرعه ويعمر عليها بزيت الزيتون. بالنسبه اللي بغى يستافد من المفعول ديال الثومه وديال الشريحه ويستافد من المنافع ديالها الكثيره، هذه الطريقه في هذه المرحله صافي يعمر عليها بسميتو ويرقدها بزيت الزيتون ويخليها ويبقى يتناولها. بالنسبه اللي بغى ينقص ليها شويه من الجهد ديالها على حساب الاطفال وعلى حساب الناس اللي كيطيح ليهم الطونسيون، من الاحسن تفور وباش نقصوا ليها شويه من داك الجهد ديالها. صافي، دابا غادي نديرها انا التفور، عاد غادي نديرها في القرعه. هانتوما شفتوا درتها هنايا، درتها في الكسكاس. غادي نخليها هنايا تفور من تقريبا من ربع ساعه حتى ل20 دقيقه. غنسد عليها ونخليها تفور. هنايا من بعد ما تفورت درتها في القرعه، هي مازال سخونه. نتوما حاولوا تخليوها حتى تدفى، عاد ديروا عليها زيت الزيتون. هنايا انا لضيق الوقت والتصوير غادي نحاول نزيد عليها زيت الزيتون، غادي نحاول نغطيها بزيت الزيتون ونخليها حتى تبرد، عاد غادي ندير عليها الغلاقه ديالها. ما تسدوهاش حتى تبرد، ما تسدوش عليها حتى تبرد. هنا غادي نحاول ندير عليها زيت الزيتون، غادي نعمرها حتى تغطى.
لازم زيت الزيتون تكون مغطيه الشريحه باش ما تفسد ليناش، ونحاول نحركها باش هادوك الفقاعات باش الهواء يطلع، والبلايص كلهم يعمروا بزيت الزيتون. هنا غادي نحاول نستعمل شي معلقه باش نحاول نخرج هذوك الفقاعات ديال الهواء، وسميتو وزيت الزيتون تقيس كاع البلايص، ما يبقاش الفراغ ديال الهواء باش ما تفسد ليناش الشريحه وتدوم مده طويله. لازم الزيت تكون مغطيه الشريحه، وحتى حيت نكونوا كنتناولوا ناخذوا حبه، والكميه اللي بقات ناخذوا حبه وناخذوا حتى شويه ديال زيت الزيتون، ديال هذا زيت الزيتون اللي مرقده فيها الشريحه، ونحاولوا ندفعوا الكميه اللي بقات باش تغطى بزيت الزيتون.